السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة وهنا وفي احسن حال. النهاردة جايلكم فيديو خفيف وسريع. هنعمل مع بعض فطيرة البطاطس تنفع معاكي وجبة للفطار وكمان العشاء، غنية جدا وطعمها تحفة. اتحداكي الولاد مش هيبطلوا يطلبوها منك، بصراحة خطيرة. ريحتها وطعمها تحفة، سهلة وبسيطة جدا. يلا نسمي الله كده ونشوف هنعملها ازاي. اول حاجة هنا عندي حباية من البطاطس وزيها من البصل، ومعايا حبتين من البيض. هابشر البصله والبطاطسايه بالمبشره زي ما انتم شايفين كده، علشان ما اطولش عليكم الفيديو هبشرهم وارجع لكم على طول. زي ما انتم شايفين انا بشرت البصله وكمان البطاطسايه والبصله هحطهم على بعض، وبعد كده هنزل عليهم بالبيضتين، وكمان هنزل عليهم بشويه فلفل اسمر وكمون وملح. بس البيض قبل ما انزله كده انا هحاول اضربه كده بالشوكه كام ضربه كده علشان يطلع معايا سلس ويعمل تعمل فوم كده معايا. شايفين؟ شايفين المفاجأة؟ ما شاء الله البيت طلع بسفرين ما شاء الله. حط كده شوية فلفل اسمر وكمون علشان ريحة الزفارة، وبعد كده هضربهم كويس ونزلهم على البطاطس والبصل. بصراحة طعمها تحفة وريحتها خطيرة. جربوها ان شاء الله هتعجبكم، تنفع وجبة كمان على الفطار وعلى العشاء. هضرب كده البيض كويس علشان اخلي كله يندمج مع بعضه كده، وبعد كده هنزل بالبيض على البطاطس والبصل. هنا فلفل اسمر كده على كمون على ملح، وهنزل كده بالبيض. هضربهم كده كويس مع بعض، وبعد كده هيكون عندي طاسه على النار. بس يا ريت الطاسه تكون تيفال او ما بتلزقش. بصراحه انا عملتها في الستانلس تعبتني شويه لما طلعتها. بس بلاش الستانلس، بلاش الستانلس، وبلاش اي نوع طاسه بتلزق. خليكي في نوع ما بيلزقش عشان تجلبيها معاكي بسهوله. حطيت كده معلقه من الزيت، هنزل بالخليط بتاعي كده لا اسفه، معلقه من السمنه، ممكن زيت عادي يعني المتاح عندك كملي بيه. هنزل كده بالخليط بتاعي وهفردها كده في الطاسه كويس، وبعد كده هغطي عليها. اسيبها على نار هاديه خالص، بتاخد من ربع ساعه لتلت ساعه، ما بتاخدش اكتر من كده يعني. وبتجلبيها كمان على الوش، ممكن كمان بعد 5 دقايق كده تجلبيها الناحيه التانية، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. هغطي عليها واسيبها على نار هاديه خالص. اغطي عليها كده واسيبها براحتها، وبعد كده نشوف هنعمل ايه. هنا بعد حوالي 10 دقايق او اقل كمان جلبتها كده على الوش التاني، وهنزل عليها كده شوية جبنة موتزاريلا من فوق، وهغطي عليها على نار هادية تكمل السوا بتاعها. شايفين العلو بتاعها ما شاء الله بقت عالية ازاي؟ خطيرة بصراحة، جربوها ان شاء الله مش هتندموا خالص. وده شكلها بعد ما خلصناها. يا رب يكون الفيديو خفيف وعجبكم، واتمنى تجربوا الوصفة، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات طعمها عامل ايه معاكم لو جربتوها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.